السلام عليكم الاخوان. اليوم فيديو جديد. اليوم هذا فيديو غادي نهضروا على غادي يكون على ديماراج ديريكت ان سونس، اللي هو انه غادي نشوفوا الشيء كما كتشوفوا في الشيمه قدامكم. الشيمه بسيطه يعني ماشي شي حاجه. المهم غادي نبداو دابا في الشيمات وحده مورا وحده باش تفهموا. وبالنسبه للشيمه غادي نشرحوها. انه عندنا هنايا الشيمه كاينين فيه جوج المراحل. كاينه واحد هاد الشيمه كتسمى الشيمه دو بويسونس، وهاد الاخرى كتسمى الشيمه دو كوموند. بالنسبه للشيمه دو بويسونس، انا كنصحكم ديما الا بغيتو بالنسبه لداكشي اللي تعلمنا حتى حنايا، انه الا بغيتي ترسم شي شيمه ديال شي ديماراج ولا شي حاجه، حاول ما امكن تبدا بالبويسونس. بويسونس هي اللي سهله، والبويسونس غتعطيك باش ما تغلطش في الكوموند. بالنسبه للشيما دو بويسونس كما كنشوفوا انه عندنا ثلاثه ديال الديبارات اللي هو ثلاثه الفيزان. اون بلس كاين ديجونكتور ديفيرونسييل ديال تريفازي. وبالنسبه لهذا تيتحكموا فيه على حساب لومبيراج اللي بغيتي. نشوفوا واش كاين شي تصويره. كما كتشوفوا قلنا انه ثلاثه لي فيزان. هذاك هو اللي وريتكم فيه ثلاثه ديال لي فاز بلس نوتر. راه نوتر هنايا، انا اللي بعتهم دابا درت انا واحد هنايا غير باش تبان لكم الشيمه ديال البويسونس. من بعد كاين عفوا سمح لي انه الديبارات. داك الفيزيبل اللي وريتكم هو ديال 3، وكاين ديال النوتر هنايا راه ما درتوش انا، يعني ماشي مشكل. غادي تخدم غير بديال 3 ولا دير 4 وتزيد ودوز فيه النوتر، ماشي مشكل. اون بلس يعني غادي ندوزو انه يعني فيزيبل فيه 3 ديبارات. من بعد تيمشيو لنا الكونتاكتور كائم كونتاكتور. راه معروف. انا نشوف شي تصويره الا كاينه. هي هو يعني التصوير ديال الكونتاكتور راه معروف على كل شركه كيف داير بوزيسيون، كيف داير لا فورم ديالو. من بعد غادي نمشيو للرولي تيرميك. الرولي تيرميك هنايا هذا الرولي تيرميك راه دوك المسامر اللي كاينين لتحت، شنو هما يتركبوا في داك الكون، يعني هذوك تيلصقوا في الكونتاكتور وتتخرج لنا السورتي في دوك 6 و 4 دو 2. اي ابري تيخرج لنا الموتور، تيمشيو للموتور. ها هو التصويره الموتور تريفازي. ابري صافي هذه هي الشيمه ديال البويسونس. يعني تنسدو هادو تيدوز لنا الكونتاكتور، وهذا باش تيدوز لنا الضوء هذا. ولكن باش يخدم لنا هذا الكونتاكتور باش يتسد، خاصنا الشيمه ديال الكوموند. شكون اللي غادي يسد لينا هذا؟ كما كتشوفوا ان هذا تيكون غير سلوكا دايزين، يعني تيخصو كاينوا هاد لابوبين اللي تيتحكم فيهم. غادي نجيو للكوموند. تيكون عندنا واحد الفيزيبل الرولي تيرميك. هاد الرولي تيرميك هذا اللي شفتو في التصويره دابا، ها هو هذا داك الرقم 9596 انتم كتشوفوه 9596 ان سي، يعني اللي مغلوق في ليطا ديال الروبو 9596. من بعد كاين بوطون بوسوار، بوطون داري عفوا بوطون داري، حيت هاد الحاله يعني هاد في الديماراج خاصك واحد البوطون داري باش تسكت داك الموتور. من بعد في الشيمه كاين بوطون بوسوار، وكاين واحد المانتيان. هاد المانتيان هذا ما تديوش على التصويره، راه مانتيان تقدر تخدم هذاك بلوك اوكسيليير تيدار فوق لو كونتاكتور، ولكن يعني تقدر تخدم به، كاين اللي تيخدم به. ولكن هاد المانتيان 13 14 كما كتشوفوا 13 14 راه ما كايناش في
في هذيك التصويره. ولكن كاينين جوج لي بورن، يعني كاينه 53 و 54 حتى هما راه محلولين، يعني بحال 13 و 14 تخدم بهم. ولكن اللي كاين في هو شتي هو 13 14 تيكون في، يعني كما كنقولوا الخدمه النقيه انه خصك تخدم بالمانتين ديال الكونتاكتور من الافضل. اصلا ما غاديش تقدر مثلا شي واحد اللي ما عندوش الامكانيات ما يمكنش يشري بلوك اوكسيليير على ود المانتيان، دونك غادي يخدم غير بهذاك المانتيان. كما كنقولوا انه 13 14 راه لاصق في الكونتاكتور، تيكونوا فيه ثلاثه ديال هادو وكونتاكتور وتيكونوا سميتهم عفوا تيكونوا 13 14. ولي بورن ديال A1 و A2 راه كتشوفوهم من التحت. غادي نشوفوا دابا الشيما الخدمه ديالها كيفاش. وكنتمنى انكم تسمعوا الصوت ديال الموتور، ما عرفتش واش غادي يبان لكم الصوت ديال الموتور ولا لا، المهم كنتمنى انه يكون يتسمع. غادي نديروا التجربه ونشوفوا. غادي نسدوا هاد الانتريبتور، غادو دايز، عندنا دايز حتى هو الكوموند، يعني كلشي دايز. هذا ما يمكنش نسدوه، خاصنا نمشيو للكوموند. الكوموند كاين واحد الفيزيبل غادي ندوزوه ضو دايز، هو شتي كلشي دايز. يعني انت عندك واحد طابلو، يعني واحد لارموار الكتريك فيه هاد الكوموند هادي، هادشي الاخر فيه هاد الكاب هذا، وفيه هاد الكوموند كاينه في لارموار. لا بومب راه كاينه في شي بلاصه، ما عرفت لا بومب ولا شي موتور ولا مهم. يعني غادي نشوفوا الا وركنا على هذا، راه الاغلبيه تيكون خضر، يعني بوطون د مارش تيتسمى، وهذا بوطون داري. يعني غادي نوركو على بوطون مارش، وغادي دوز لنا الضوء لهاد، دوز لنا ليمونطاسيون لهاد لا بوبين اش غادي دير، غادي تيكسيتي لنا هاد كائن هاد 13 14 غادي تسد. الا تسد هاد 14 اش اللي تيتسد معاه، تيتسدوا هادو حتى هما، هاد الخمسة 6 3 4 جوج 1 2 حتى هما تيتسدوا. الا تسدوا الموتور غادي يخدم، غادي يوزن لاليمونطاسيون. غادي نجربوا. فوالا، كنتمنى انكم كتسمعوا الصوت ديال الموتور. وإلا ما سمعتوش غادي تشوف ان الموتور كيكون شاعل يعني تيولي صفر، وتيكون في واحد لوسط، تيكون فيه واحد السهم هنايا في الاتجاه فاش تيدور. غادي نعاود هاو كما كتشوفوا انا السهم ديالو غادي، يعني الموتور راه داير هكا. فوالا، هذه هي هذا هو الديماراج ديريكت. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هذا الشيما هادي. وإلا كانت شي اسئله ولا شي ما بغيتو تشوفوها، مرحبا. بون كوراج.